من مدخل قاعة المعارض، قاعة رقم 3، نجي حق أول مدخل، أول booth اللي هو هذا، عودنا للعود والعطور. مشاركين في المعرض إلى غاية 9/9، متخصصين في العود والبخور. وهذا المعرض جاهز أو ترتيبات العرس كاملة، كان يبون حق الدزة، يبغون حق الأعراس، أنواع وايد من العود والعطور. أيضا عندنا العطور الخاصة، عندنا العنبر الأشهب، عندنا أيضا دهن العود بأنواعها والزعفران. تبغون كيلو ونص كيلو حق الدزة وحق الأعراس، كل البوكسات موجودة، مداخن أطقم موجودة حق المجالس، أو تبون مداخل حق الأعراس تبغونها بالصندوق التراثي، كل أنواع العود موجود وبسعر الجملة. وعندنا شرط، العود اللي تشمه عندنا وتشتري له تغيرت ريحته، صارت ريحة خشب، رده وخذ فلوسك.